السلام عليكم خواتاتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، تكونوا مهنيين. اليوم راح نعاودوا نحضروا لا كريم. خليتوا لي دوك التعليقات فرحتوني، هذا زيد يحفزني باش نزيد نعطيكم وصفات واحد اخرين. اليوم راح نحضروا لا كريم تاع الكراميل تاع لا فريز وتاع ماكسون. نبداو على بركه الله. هنا عندنا الحليب، نجبدو شكاره كونجيلاتور. شوفي كاش لازم تكون هكذا مكونجيليه هكذا. هنا واش عندنا لا شونتيي، عندنا نصيف الساشي تاع الحليب، نصيف 300 غرام. بون هنايا كي اللي ما عندوش الميزان يعبر كاس للفم ونص هكذا. نقلبوها كامل هكذا، نجيبو باتور ونبداو نطلعو فيها. هاكي كملت ضربتها. هنايا وسيت ريت الحليب وسيت 600 غرام. الوغ انا عطيت لكم الكيل تاع خاطر شويه تجي بزاف، انا غير باش نوريكم عده انواع. وسي ونص ريتله وسي 300 غرام تاع لا كريم شونتيي، تجيكم كاس ونص. انا وسيت 1 لتر خاطر باش نوريكم عده وصفات. نبداو على بركه الله. دوك نبداو مع اول وصفه. عندنا هنايا الكاطو تاع ماكسون رحيتو، ناخدو هكذا وحده زوج مغارف، نخلطولو حركو غير بلاقه باش ما تهبطلكمش هكذا، غير بلاقه ما تعاودش تهبط هكذا. هذه الاولانيه كاطو ماكس، الوصفه الاولى. دونك نسيها في بواطه وندخلوها للمجمد ونكملوا بقيه الوصفات. بون انا كبيناها في البواطه، دوك نسيولها هكذا من الفوق. صدقوني شحال بنينه شحال بنينه. واش راح نقول لكم، انا شو نوصيلكم الانواع بزاف وانتوما وصيو اللي حبيتو، نيت كل واحد على حساب لي موين تاعو. نكملوا في الوصفه الثانيه. دوك نوصيو تاع الكراميل. دوك نجيبو لو بول تاعنا، ناخدو هكذا زوج مغارف، نكبو عندنا زوج فلون كراميل هكذا. دايما نخلطو بالعقل باش ما تقطعناش لا كريم هكذا. ندورو غير بالعقل. ماذا بيا تجربوا الوصفات تاعي وتقولوا لي اسكو يعجبوكم هكذا. نزيدو هنا عندنا ليكستري تاع الكراميل، نزيدو شويه هكذا. نجيبو البواطه، شوفوا واش نواسيو، نقلبو كامل هكذا. نواسيو دوق الكراميل هكذا. دوك نغطيوها ندخلوها كاع المجمد ونكملو. ندخلوهم كامل. ها دوك انا كملناه بالشوكولا. نجيبو البواطه
ونقلبوه. نتوما واش نص ريته تكفيكم. هذه كاع دوك ندخلوها المجمد ونكملوا الوصفه. دوك نواسيو هنا تاع لافريز هكذا. واش عندي هنا؟ عندي هاي دوك كملنا تاع لافريز نكبوها كاع في البواطه. هكذا نديوها كاع المجمد. ودوك بقات لنا الاخرانيه، ها هي هذه نضيف عليها مكسرات. هاي فيها هديه، فيها ريحه الجوز، اللوز محمص، شويه تاع البيستاش. اللي يعني نقول لكم ونعيد لكم نواسيلكم اللي متوفر عنده الحاجه عواساها، اللي كل واحد يواسيها الحاجه اللي تكون عنده موجوده في البيت. هكذا خواتاتي، ها بعد ما خرجنا لا كريم كاش راهي، هاي تاع الشوكولا، هاي تاع الفاني، هاي اللي وسيناها بالكاطو، هاي اللي وسيناها بالمكسرات. نبداو على بركه الله. هنا واش عندي؟ عندي حبه تاع البنان، عندي شوكولا تارتيني، عندي الكراميل، وعندي لا كريم شانتيي. نبداو على بركه الله. هنا نجيبو حبه البنان هذيك ونقطعوها هكذا على الزوج بالقشره ديالها باش تقطع لنا فاسيلمون. هكذا هكذا فوالا هكذا، ومن بعد نقشروها هكذا، نقطعوها من جهه رقيقه ومن جهه خشينه. هنا عندنا ديك لا كريم شونتيي. واش نواسيو هنايا باش تشد لنا حبه البنان هكذا هكذا باش نوقفوا حبه البنان. نقدروا عليكم هذه الكره الاولى، نزيدو الثانيه، هذه الثانيه. دوك نزيدو نجيبو هنا تاع الشوكولا، صدقوني البنه ولا اروع. هكذا دوك واش نواسيو نوقفوا هذوك البنانات في لا كريم هذيك نلصقوهم هكذا هكذا، ونزيدو منا الشد هكذا وشيلها هكذا. دوك نزيدو لا كريم تاع لافريز كولا، ونبداو هكذا. نزيدو الكراميل ها ما شاء الله كاش خرجوا لنا. راني وسيت لهم بالكراميل، اللي وسيت لهم الشوكولا لي بيبيتر، راني اللي وسيت هذه تاع خرجت روعه بزاف بنينه تاع المكسرات. والله ما نحكي لكمش البنه لا تقاوم، صدقوني. هذه تاع لافريز كانا والله غير بنينه، دقتها تشهي. هكذا نزيد لكم في البوا الصيف كامل. شاك فوا نوصيكم غوسيت جديده، برك قولوا لي كي تسيوها الى عجبتكم. ما بقى لي نقول لكم بقاو على خير، انتهلاو في روحكم. فيديو اخر ان شاء الله.